ما ودعك ربك وما قلى. صلى عليه، اللهم صل عليه. الله والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله أكبر، تكبير. صلوا على حضرة النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا النبي صلى الله على حبيبه صلى الله عليه وسلم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله، ما شاء الله، سبحانك يا رب. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. ما شاء الله، كبير. الله الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. تكبير، تكبير. الله الله الله، أثلج القلوب. الله الله أكبر، الله أكبر. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا.
السلامة والعافية. زادكم الله. فإن